السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم دائما بجديد بعد ما غاب عليكم صالون ارابكس. اثاث ثقة خمت المشاهدين تاعها في الزبائن تاعها ووفرته خوتنا. هاوليكم ارابكس غاش قوه، الله يبارك، كما راكم تشوفوا هكذا على المباشر. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليه لمحه اثاث ثقة خلات ال prix هو خوتنا. اخر الفيديو نقول لكم على ال prix تاعو. نبداكم ب la banquette الاولى خوتنا كما كتشوفوا على المباشر هكذا خوتنا به بالشهره تاعو اللي خرج قوه، الله يبارك، فيه deux banquettes. Plus la table ديالو هاي ليكم خوتنا. جبنا معاه deux poufs، حاجة من نوع رفيع، finition كاملة مكموله الله يبارك. زدنا معاه trois pièces gigantes، toujours bois hêtre، finition وحده الله يبارك. نزيدو نروحو les tables de coin، les tables de coin كذا ومثله. خاوتنا هذا ارابكس راه معروف في محل اثاث ثقة، وال prix تاعو يبقى ب 17 و800 واصل حتى لباب الدار، 58 ولاية. خاوتنا واش نقول لكم، انتم عليكم بال partage و les j'aime وال tagage، وحنا علينا بالخدمة، واثاث ثقة في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. واش نقول لكم خاوتنا، بعد الكلام كاين السلام.